يسعد اوقاتكم اصدقائي. اليوم رح نزل مكتبة جديدة، مكتبة هي مكتبة شرقية تابعة للكونتاك، ايقاعات شرقية وطبلات شرقية، وانا رح نزلها، رح اعمل test، اسمعكم اياها وانزلها بقناتي بالتيليجرام مشان تنزلوها عندكم. هاي هي المكتبة. طبعا هون الطبلات مثل ما عم تسمعوا، هون الطبلات. هون الطبلات كل طبلة إلها. طبعا عم بعزف keyboard MIDI. هون العربانات، الكاتم والبينجوز. هون الرق. هون الدربكة. طبعا كل نوع لها نوعين ثلاثة يعني. هون الصفقات. طبعا كيف بتغير الطبلات؟ هلا انا سمعته على الطبلات. هون عندنا هدول الاسهم، هلا تغيروا الطبلات، الدربكات صار غير دربكات. هلا غيرت الدربكة كمان، شوف غير دربكة. طبعا هون الطبلات، وفي كتير طبلات يعني، كتير نماذج من الطبلات. بدي اتسمع على شي بسيط، انتو بعدين تسمعوا على راحتكم. خلينا نشوف هون الايقاعات. عندنا هون الايقاعات، خلينا نتسمع على اي اول وحدة. صفحة تانية، خلينا نسمع على صفحة تانية كمان. مثل ما سمعتوا أصدقائي فيها كتير طبلات شرقية وفيها إيقاعات شرقية، وفيكن تستعملوها على أي برامج استوديو مثل Cubase، مثل FL Studio، مثل أي برامج استوديو ما بتكون. والرابط راح يكون تحت الفيديو بقناتي، وراح يكون تحميل من تيليجرام. لا تنسوا الاشتراك وتابعوا صفحتي. شكرا لكم أصدقائي.